دعوة للتثبيت الإلزامي لأنظمة فعالة للكشف عن الهواء الملوث وأنظمة فلترة هواء الدفء على طائرات الركاب. صرحت وكالة الاتحاد الأوروبي لسلامة الطيران: الهواء الملوث ليس مشكلة تتعلق بسلامة الطيران. جودة الهواء على متن طائرة ركاب مماثلة أو أفضل مما يتم ملاحظته في البيئة الداخلية العادية. وقد ذكرت إدارة الطيران الفيدرالية الأمريكية: أظهرت الدراسات أن هواء الطائرة جيد أو أفضل من الهواء الموجود في المكاتب والمنازل. في حالات نادرة قد تتسبب بعض المشاكل الميكانيكية دخول الدخان إلى الطائرة. منذ بداية السفر الجوي العالمي يسعى علم الطيران لتحسين سلامة الطيران وجعل السفر الجوي آمنا قدر الإمكان من خلال التكنولوجيا المتقدمة وتحليل الحوادث الفائتة. وجدت صناعة الطيران كثيرا من الحلول الجديدة لمعالجة النقائص وتقليل المخاطر على أطقم العمل والجمهور المتنقل. تكنولوجيا مثل رادار الطقس والهبوط التلقائي، أنظمة التحذير من الاقتراب الأرضي، أنظمة منع الاصطدام، أنظمة كشف وإنذار الرياح المحمولة جوا. منذ 11 من سبتمبر أبواب محصنة ومثبتة لقمرة القيادة. ومنذ اختفاء الرحلة الماليزية MH370 تم إدخال نظام المراقبة التلقائية ADSB لتحديد موقع الطائرات في الوقت الفعلي. هذه ليست سوى عدد قليل من الخطوات العديدة التي اتخذتها صناعة الطيران على مدى عقود لتحسين سلامة الطيران. ومع ذلك لا يزال لدى الطيران كعب أخيل، مشكلة موجودة منذ فجر عصر الطائرات: فلسفة تصميم غير ملائمة. تتعلق المشكلة بالطريقة التي يتم بها توفير هواء التنفس لمعظم الطائرات، وهو نظام يعرف باسم الهواء الدافع، لأنه يتم دفعه من قسم الضغط في المحرك. الهواء الدافع ملوث بدرجات متفاوتة بزيوت المحرك الساخنة بسبب تصميم النظام، وبما أن هذا الهواء لا تتم تنقيته فإنه يشكل خطرا محتملا على صحة وسلامة الطيران لأطقم العمل والركاب معا. تعود تقارير سلامة الطيران الأولية المرتبطة بالهواء الملوث إلى أوائل الخمسينيات من القرن الماضي في الطائرات العسكرية. لقد عانيت من عدم وضوح الرؤية، وشعرت بالغثيان ودوخة شديدة. لا أتذكر روائح غريبة أو كريهة، ولم أتذوق أي شيء خارجا عن المألوف. سرعان ما أمر الجيش جميع الطيارين باستخدام أقنعة الأكسجين لتأجيل المشكلة. أما على الطائرات المدنية بقي حجم المشكلة محجوبا لعقود بسبب دخان السجائر، حتى تم فرض حظر التدخين على الطائرات في أواخر الثمانينات وأوائل التسعينات من القرن الماضي. منذ ذلك الحين زاد التبليغ عن أحداث الجو الملوث على مستوى العالم بسرعة، كما هو الحال مع مشاكل سلامة الطيران عامة. خلعت السماعة عن رأسي وأمسكت بقناع الأكسجين السريع الارتداء. لا أتذكر كيف فعلت هذا. كان هذا هو آخر شيء يمكنني القيام به جسديا لفترة طويلة، لأنني كنت مشلولا إلى حد ما. لم أستطع التحرك ولم أتمكن من رفع يدي بعد ذلك. اعترف رئيس هيئة تنظيم الطيران الأسترالية CASA بالمشكلة منذ عقدين. ليس هناك شك في أن جميع الطائرات تتعرض من حين لآخر لدخان داخل الطائرة. أعتقد أننا أكدنا أن هذه سمة من سمات التصميم الأساسي لأنظمة تكييف الهواء في الطائرات التي تدفع الهواء من المحركات، وأن المحركات في بعض الأحيان تتسرب. لقد علمت بوثائق تشير إلى أنه تم تبادل الأموال مقابل الصمت بشأن عيوب الطائرات التي تنتج أبخرة سامة. الوثيقة الأولى بعنوان اتفاقية، وهي مؤرخة في 3 سبتمبر 1993. بدأ الدخان يتدفق عبر وحدات التكييف، وعلق أحدهم: أوه، هناك دخان! وأصبحت الناس في حالة من الذعر. ثم سرعان ما غلف هذا الدخان المقصورة بأكملها،
فعرف الناس أن الوضع خطير للغاية. طاقم الطائرة كانوا خائفين حقاً، وكان هذا واضحاً عليهم. في السنوات 25 الماضية قدمت إدارة الحوادث الجوية ما يقارب من 50 توصية ونتائج تتعلق بالأحداث الجوية الملوثة في أكثر من 10 بلدان على مستوى العالم، وهي تشمل إدخال أنظمة تحذير من تلوث الهواء والتي يتجاهلها المنظمون ببساطة. لماذا؟ أصدرت منظمة الطيران المدني الدولي مبادئ توجيهية تدريبية للحد من التأثير السلبي على سلامة الطيران، وقد أوضحت المحكمة العليا في أستراليا موقفها القانوني بشأن حالات التعرض. 18 سنة هي فترة طويلة للغاية للحصول على العدالة. أعلم الآن أنه كان يوجد عيباً في تصميم هذه الطائرات. آمل أن يتم إصلاح هذه المشكلة لمنع تعرض صحة الأطقم والركاب للخطر. أقررت المحكمة العليا في أستراليا أن استنشاق الزيت ضار، لا ينبغي أبداً أن يحدث. ومع ذلك يمكن للطيارين اليوم إخبارك بدرجة الحرارة في مقصورة الطائرة ودرجة الحرارة خارج الطائرة، ولكن لا شيء لمراقبة جودة الهواء الذي يتنفسوه هم والأشخاص على متن الطائرة. أنا طيار سابق في شركة طيران، وأقوم بالتحقيق في قضية تلوث الهواء منذ ما يقارب 25 عاماً. لدي دكتوراه وماجستير في هذه المسألة، وأنا محقق مؤهل في حوادث الطيران. لقد فعل منظمو الطيران وشركات تصنيع الطائرات وشركات الطيران وما زالوا يفعلون كل ما في وسعهم لتأخير اتخاذ الإجراءات اللازمة لإصلاح هذه المشكلة. إنهم مرعوبون من قضايا المسؤولية، وهم ببساطة يتجاهلون الدليل الذي يظهر بوضوح أن هذا يمثل خطراً على صحة وسلامة الطيران، ويحتاج إلى حل. كم عدد الأطقم التي ستصبح ضعيفة أو عاجزة قبل أن تصلح هذه المشكلة؟ بدلاً من حل المشكلة يقومون ببساطة بإجراء المزيد والمزيد من الأبحاث بهدف وحيد، هو تأخير الاضطرار إلى اتخاذ إجراء لتناسب المرشحات وأجهزة الاستشعار على متن الطائرة ورعاية الأشخاص. لقد أوضح مصنعو النفط لماذا لا يجوز استنشاق هذه الزيوت المسخنة، لكن الطائرات لا تحتوي على أنظمة تحذير من تلوث الهواء. تجاهل توصيات محققي الحوادث الجوية، وتجاهل تحذيرات الشركات المصنعة للنفط، وتجاهل الطيارين الذين يعانون من ضعف وعجز، وتجاهل تقارير الخبراء العلمية والنتائج، والسماح للركاب وأفراد الطاقم بالاستمرار في التعرض هو إهمال فادح. ينتج عن هذا المزيد من الإجراءات القانونية، والمزيد من تكاليف الصيانة، والمزيد من الظهور السلبي في الصحافة. الصناعة تعتمد على الاعتقاد الأساسي بأن السفر الجوي آمن للجميع، بمن فيهم الجنين الذي لم يولد بعد. ما لا نعرفه هو عواقب التعرض للجنين. لديهم نوافذ ضيقة جدا في بعض الأحيان، نوافذ تطويرية، حيث يمكن أن يتسبب التعرض في عجز شديد في نموهم. ونحن نعلم أن هذه المركبات الخارجة من زيت المحرك يمكن أن تؤثر على التطور، وهذا ليس شيئا تريده أن يحدث لجنينك الذي لم يولد بعد. حان الوقت لصناعة الطيران وصناعة السياسات ومنظمات العمل للتضامن معا لتبني أنظمة التحذير وأنظمة فلترة هواء المقصورة الكاملة. إذا ما زال لديك أي شك حول تلوث الهواء، انظر إلي. اعتدت أن أكون طيارا في شركة طيران، وقد سافرت لمدة 20 عاما، والآن لم أعد أطير بسبب الهواء الملوث. أنهى آخر صاحب عمل عقدي برسالة نصت على: لم يعد بإمكاننا ضمان بيئة عمل آمنة لك، وكان ذلك بالإشارة إلى الهواء في الطائرة. إذن تحقق من الواقع. إذا لم يكن ذلك آمنا بالنسبة لي، فكيف يكون آمنا بالنسبة لك؟ يستحق كل أفراد الطاقم والركاب تنفس هواء نقي. حان الوقت لتركيب أجهزة استشعار فعالة وأنظمة تنقية الهواء الدافع على متن طائرات الركاب. ابقى على علم واطلب التغيير. لقد تمتعت الصناعة بالوقت الكافي لإصلاح المشكلة.
DCAQE.